لكم بتحدي كثير حلو وتحدي خطير، واللي هو تحدي الكف المفاجئ. ورح مفاجئ رح نعمل، رح نحط كريمة مع شطه. واللي عم يسالنا انه هذا ابن خالكم ولا خالكم، لا هذا مش ابن خالنا، هذا خالنا صغير. so عرف عن حالك. أنا اسمي عبد الهادي وعمري 12 سنة، وأنا خالم لخلود وسمراء، وبتمنى وبشرفت بمعرفتكم، وخلينا نبلش. وقبل ما نبلش في الفيديو طبعا نفس العادة لا تنسوا تضغطوا على زر ال like وزر ال subscribe او الاشتراك، ولازم تدعموا هاي الفيديو باللايكات طبعا اكيد. so بس خلينا نبلش في الفيديو. Let's go. ونرجع. هلا انا رح بلش اول شيء. هلا خايفة طبعا. okay، فهلا اول شيء انا رح ادور العقرب. هنا رح يحطوا لي كريمة مع شطه، فخلينا اول شيء ندور ونشوف حظي، ان شاء الله يعرف يطلع لي اقل شيء. حتى شوي. ثلاثة، ثلاث مرات. هاي هاتي على بحط الشطة. بس لا تكتري. لا عن جد لا تكتر. أنا ما لا تكتر، لا تكتر. كتر هلا شوفي. هات لك، هات هات هات، اعطيني. يلا يا بقى. اعطيني هيك احلى بتتزين. أنا بدي آكل الطبة. بسم الله. ايه يلا، كله عم ينتظر مشان يشفت بسمر. لا سويها هيك، سويها هيك. شو؟ لا لا لك بعد في دقة صغيرة. لا ما بصير. okay. يلا. ها هاي هي الدقة الصغيرة. طيب هي واحد، ماشي، هي مرة. لا حماني ماني ربح. ايه وبعدين هي دقة صغيرة. هاي اثنين. إيه. يا رب. أمي والله أنا بحبك. ثلاثة. yes ثلاثة. ثلاثة. يلا. يلا دور العقرب. كتروا لي يا رب شطة. اثنين. شطة. شطة. خمسة. خمسة. أكل عبده، أكل عبده، أكل. يلا لا تخاف، خليك شو حاطط حماية وخايف. اثنين. يلا بعد. اثنين هيول ها؟ لا واحد. لا وحدة هي. يلا. اثنين. أنا بضحك على مين؟ اثنين. اثنين. ايه سويها بأصابعك هيك انت. يلا okay. يلا عبدو، يلا يلا، أطيب أكلة. ثلاثة. يا رب. أوه لا. حماية قوية. هداك كل واحد يصير مع بعض. ايه صار دور خلود، صار حظها مو. شغل المساحات عبدو. هلا انا رح احط لها خلود لان هي حطت الكريمة وعبدو رح يحط لها الشطه. هي لازم وانا يخترعوا لنا مساحات. احط السمر. يلا. حماس، ادعوا تجي على الخلود. لا لا مو هيك. لا. واحد اثنين. سوينا منتر حدا. يلا خلودة. واحد. يلا كلها ضربة. يحلى الا الشعر. والله رح تجي، والله لازم. يلا. لك خلص. يلا. لا تسوي لنا سلبانة. شو؟ سلبانة شوي. هنا. يا ما قدرت، ما قدرت. داعي لمرة واحدة. يلا okay خليها لهون، معلش معلش، يلا معلش. يلا سماح ماشي الحال. يعني الحمد لله البرستيج ما ما انتزع. ما انتزع. طيب ها. خمسة. خمسة. خلي وجهك منيح. ايه. لا هلا. يلا. من اول وحدة اجت فورا. نفس هذاك الفيديو اجى. لازم وبدنا نضل على سمراء لتاكلها. لا لا. يلا يلا 3 2 1. ايوه ايوه، هي الثنائي، هذا الثنائي المرح. So هلا رح اسويها 5 مرات بس كثير كثير خايفة. يا رب يا رب تجي. يا رب لا. يلا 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 عدور. اي وحدة. two. يا حالفة بدك تقوم من زمان. يا رب يا رب. طبعا. خلى اثنين. اثنين ما بتقوم خالص انت. انا بطل. 3. 3، كأنه رح تغلطكم ام السوس. قربي وجهك. 4. في مرة يلا حبيبتي أنا كثير بحبك. يلا okay. عبدو هير حالك رح تجي عليك إذا ما إجت عليها. 5. خالص. ما في خالص، ما في فكة. يلا معنا حماية. الله حيك. يا شهر. رجع 2. قديش؟ 3. 3 مرات. عبدو هيروا حالكم لتشوفوا عبدو شلون رح يتغطس. لا لا. حماية نظارات. بدهم. لك يا عبدو يلا. ايوه. ان. 1. 1 1 2. يا رب يا رب يلا يلا يلا. يا رب يا رب بسرعة يا رب. 3. خلود. اجا دور الانتقام بخلود. يلا يلا هاي اخر وحده. يا رب تجي بخلود. 2. اجا 2. اخر لا. لا يلا اضربيها قدام الكاميرا. طبعا يا حرام بشيل. قديش؟ 3 3. لا لا خلود. ترجع تعيدها مثلي. لا لا عادتها عادتها 3 مرات. 4 4 3 3. لا طيب 3. 3 لأن هي يا حرام بشير هب عيونه اجت على الضربة. ايه صح. فانا صار حمر. الحمد لله. يا رب. ايه تعي وقفي. ايه ارمي حبيبتي. خلود كله بده ينتقم من خلود. يلا قربي وجهك كمان كمان قربي. 3 طبعا. يلا 1 2 3. يا أنا نزلت المحكمة. قربي راسك. ها بدي اقوم والله العظيم. غش لازم تقربي قربي راسك. اكثر. خلود. ايه ايه خلود. شوفوا شلون كلياته بده ينتقم من خلود. ما بصير والله ما حط راسي. يلا خلود. قربي راسك لو. يلا خلود كمان قربي. شو حاطط؟ حاطط. فتحي فتحي استرجي فتحي. اصحى. لا ما بدي فتح. فتحي فتحي فتحي. هي خلود. قربي خلود ما عم تسترجي تفتح عيونها. اطلعي من حدا ياخذني حدا ياخذني. هي. لا. وهذا كان الفيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وحبيتوه. طبعا اذا عجبكم لا تنسوا تضغطوا على زر ال like وزر ال subscribe او تشتركوا بالقناة. وبس خلينا نبلش. بنشوفكم بنشوفكم بالفيديو الجاي. أنا بس بحبكم كثير وبنشوفكم بالفيديو واللي حبوا العبدو شو بدك منهم؟ like زر اشتراك. شكرا كثير. بس bye. بنشوفكم بالفيديو. bye bye. يلا نروح.